ماذا لو حكنا مؤامرة على الحزن الذي لا يغادر عالمنا؟ لك الحمد يا الله لأن بابك لا يغلق أبدا ووجودك غير منقطع. رحمتك سقيا لكل ظمآن. وإني برغم الظلام لست بيائس، فالفجر من رحم الظلام سيولد. يرحل البشر وتتحلل الأجساد، تبقى السيرة والذكر الطيب. المريض سيشفى، والغائب سيعود، والحزين سيفرح. والكرب سيرفع، والأسير سيفك أسره بإذن الله. وعد الله حق. إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. ما أروع أن نحيا بالأمل، فلولا الأمل لتشوهت المساحات البيضاء بداخلنا. وفقدت الزهور روائحها، وجفت أوراق الشجر، وأصبح الحزن بلا نهاية. أحيانا أرى حلما ضاع مني فأحزن، ولكن عندما تقع عيني في كتاب ربي وأقرأ قوله تعالى ولسوف يعطيك ربك فترضى، أبتسم وأرتب قائمة أمنياتي وأحلامي من جديد. فهو أعلم بما يسعدني ربي. إن كان للفرح ميعاد متأخر، فأرواحنا تضج بألف حيرة، فهب لنا من الحظ ما نتمناه، وهب لنا أمرا يدهشنا فرحا حد البكاء.